السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا بالكاسات، حلا السميد والحليب. مكوناته بسيطة وطعمته كتير طيبة ولذيذة. عند الكتير بيتسمى ليالي لبنان، كمان له عدة تسميات، بس المهم انه كتير طيب وكتير سهل. قبل ما نبلش الفيديو، اذا حابين تشوفوا كل الوصفات والطبخات اللي عم نزلها على القناة، ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد بينزل. يلا نبلش الفيديو وان شاء الله تعجبكم الوصفة. نبدأ ب4 كوب حليب سائل. اللي عنده حليب بودرة لكل كوب مي بنحط 3 ملاعق كبار من حليب البودرة. بنضيف عليه نص كوب من السميد الخشن، وفينا سميد وسط، هو بس بتختلف بكمية السوائل اللي حتمتصها وبالوقت اللي بدها تفتح فيه الحبة، فحيشد عنا بوقت أسرع أو بوقت أكتر، وبنعدل نحنا منصير على النظر. بنضيف عليه نص كوب سكر. نسبة السكر بالوصفة بتعطينا حلاوة وسط، لا كتير خفيفة ولا كتير قوية، وفيكم بعدين بتحلوا بالقطر حسب الرغبة أو بالعسل. من دون ما نحطها على النار بدنا نحرك شوي حتى تمتزج المكونات عنا بشكل أسرع وتبلش تتفتح حبة السميد عنا. بس نحرك لمدة دقيقتين تقريبا. بنحطها على النار، تكون النار من هادية لوسط، ما تكون كتير قوية حتى تاخد وقتها على النار. ما نترك الحليب والسميد لوقت طويل من دون تحريك، نضلنا عم نحرك كل ما نقدر حتى يتوزعوا بشكل منيح وما يلزق شي من تحت. منضيف ملعقة كبيرة زبدة بتعطينا قوام كريمي أكتر للحلا. لحالها هي بتقلنا امتى صارت جاهزة ان نطفي النار عليها، وامتى انشدت، وامتى حبة السميد اتفتحت. اهم شي نخليها على نار هادية لوسط حتى ما تنشف عنا قبل بوقت وما يكون فتحت حبة السميد. باخر مرحلة بنضيف ملعقة كبيرة من ماء الزهر وملعقة كبيرة من ماء الورد. طبعا فيكن تاخدوا ملعقة وتتذوقوا تشوفوا شو عبالكن تزيدوا بهيدي المرحلة، وبتعدلوا حسب الرغبة. لو طولت شوي معكن حتى تشد، ما تشيلوها قبل بوقت حتى تاخد القوام المنيح واللي بدنا اياه نحنا. هيدا القوام اللي لازم نوصله. اذا هيك شلناها منلاقيها تقيلة على بعضها، بس بنفس الوقت منا كتير شادة. ما تخلوها تشد اكتر من هيك، لانه هي بعدين بس تتبرد اسا بدها تشد اكتر. بنحط الخليط فورا بكاسات التقديم، وهون انا عندي حيعمل 4 كاسات كبار، فطبعا حسب حجم الكاسات عندكم ممكن كمان يعمل كمية اكتر. نتركها تدفى بحرارة الغرفة شوي، بعدين منفوتها على البراد حتى تبرد بشكل كامل وتشد. منزينها حسب الرغبة، ومنرجع كمان فينا نرجع على البراد بعد التزيين، وكمان قبل التبريد فينا نزينها. كل حدا عنده خيار خاص وحسب كل حلا كيف كل واحد بحبه. حزينا هون بالفستق الحلبي وبزهر الليمون، كتير بيعطوا انعكاس ألوان حلوة عليها وكمان طعم كتير طيب. خلوها تبرد بشكل كامل قبل ما تقدموها، كل ما كانت أبرد كل ما كتير بتكون أطيب. وآخر خطوة هي ححط شوية قطر على الوجه، منها بيعطي رطوبة وبيحمي الوجه كمان، ومنها بيعطي كمان حلاوة كتير طيبة. انتو فيكن تحلوا حسب الرغبة، بس تتذوقوا الحلا وتشوفوا كيف حلاوته بالنسبة لألكن. بتضيفوا حسب الرغبة، وفيكن تضيفوا عسل كمان بدل القطر. وهيك القوام النهائي عنا مثل ما شايفين. لاحظوا كيف شدت بعد التبريد، كيف كان قوامها قبل شوي سائل عنا وهلأ شدت. كرمال هيك ما لازم نتركها أكتر. هيك القوام ممتاز كريمي وكتير لذيذ. ما عندي فكرة أبدا ليش إيدي عم ترجف هيك. المهم إن الوصفة كتير طيبة، بنصحكم كتير تجربوها. فعلا سهلة ومكوناتها متوفرة عنا وكتير بتعجب العيلة. وهيك خلصت وصفتنا لليوم. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.